ادم بقى جامد، عينيه كيدوروا في الظلام والنفس ديالو كيتسرع. وخرج التليفون من جيبو، حاول يضرب به الباب، بو ما دار والو. رجع بحال المجنون كيقلب في كل شيء، حتى سمع الصوت ديال شي واحد كيبكي بصوت خفيف كيجي من القبو. هبط ادم بالقوة، الدروج كيطيحوا تحت رجليه، بوم، ولكن وقف. كيتسمع شي اصوات في القبو بحال شي ناس كيتنفسوا بصوت غليظ، وفجاة دوت شمعة من تلقاء راسها. شاف ادم شي راسم في الحائط مرسوم بالدم. ياسين هنا. دار وجهه ولقاه ياسين، وجه شاحب، عيناه حمرة والسلاسل رابطه رجليه. ادم تصدم، خوي شنو داروا ليك؟ قال ياسين بهمس، هرب قبل ما يجي. خرج واحد المخلوق كبير بوجه مخبى في مسقيناه وكيتكلم بصوت غريب، اللي كيدخل ما كيخرج. ادم شد شي قضيب حديدي وضرب به السلسلة اللي ربط اخور. السلسلة تفتحات وياسين ناض، بجوج هربوا في الظلام والوحش تبعهم. طلعوا للدروج، قربوا للباب. ادم شد يد خوه هو، خرجوا والنهار بدا يطلع. وقفوا في النص ديال الزنقة وياسين كيتنفس بصعوبة. شكرا خويا، ولكن هو باقي حي.